السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافية ان شاء الله. في هذا الفيديو هذا غادي نديكم تسافروا معايا لمدينة العيون، ولا كما كيسميوها عاصمة الصحراء المغربية، وغادي نقتسم معكم كيفاش دوزت هذا ال séjour هذا، شنو هما الاماكن اللي تقدروا تزوروا، شنو هما اهم النصائح، فين تقدروا تمشيو، فين تقدروا تجيو، جميع النصائح، جميع المعلومات على مدينة العيون. donc خديت le vol من مدينة الدار البيضاء مطار محمد الخامس مع 7:30. le vol المدة ديالو ساعة و45 دقيقه. donc مع 9:15 كنا في مطار العيون الحسن الاول. donc هذا هو المطار ديال العيون كما كتشوفوا. directement برا المطار كاين طاكسي صغير اللي من المطار لوسط المدينة كيديكم ب10 دراهم. وهذا هو الشارع ديال وسط المدينه، يعني فيه ماكدو، فيه les boutiques. هذا هو الشارع الكبير المعروف، شارع مكه. donc نيشان مشيت توجهت vers l'hôtel. جلست في اوتيل صحراتيل. هادي la chambre كيما شفتوا vraiment كبيره، متسعه. les chambres ديال l'hôtel كاملين متسعين. كاين deux lits، عطاوني une chambre double. هنا كاين الحمام مع الدوش اللي فيه الماء سخون اكيد، وهو كاين un petit séjour مع التلفازه. وهنا هادي la vue ديال البالكون. كما كتشوفوا هذا شارع السماره، هذا نيشان كيديك عاوتاني، يعني هذا هو الشارع المعروف في العيون. هنا لوطيل اللي جلست فيه كان فيه نيت le restaurant، vu انه مشيت في رمضان، donc هنا كانت وقيته ديال الفطور، كيعطيو الفطور في l'hôtel. كما كتشوفوا كاين اتاي والفطور فيه تمر، شباكيه، سفوف، داكشي كامل ديال رمضان. هنايا bien sûr اتاي، عمرو ليا اتاي صحراوي vraiment حار. donc حتى انا درت بحالهم، تييت قلبت واش قلبت. ومور الفطور هنا مشيت لشارع سكيكيمه ولا حي سكيكيمه. المهم هاد البلاصة معروفة بسكيكيمه، فيها بزاف بزاف، vraiment بزاف ديال المحلات، وكلهم كيتشابهوا، كلهم كيبيعوا نفس الحوايج، نفس الحاجات، الملحفات على الاشكال والانواع ديالها. vraiment كاين واحد le choix كبير بزاف. جي ليا هادو ديال تركيا. شنو الثوب ديالهم مزيان؟ première qualité، حاجة مزيانه. اه، والثمن ديالهم؟ هادو ديال 16 مليون. وهادوك الهيه كيف فصلوهم؟ هذوك اللي من هي 12 مليون، عند هذيك الملح في البيضة. هذا غادي هي كامل ديال 60 درهم، 12 مليون. هما الكوكوات ديالها تحت. وعاد هادوك ديال هادوك كي زعما كيحضروا بهم مناسبات؟ اي، هادو حفلات. طلبوهم لنا العام الفايت، طلبوهم لنا بزاف، هادو ديال البريون. هاد دابا القسطنطين. طلبوهم لنا بزاف، كيديروا مناسبات، كيديروا جلابية، كيديروا كيفاش. الثمن ديالهم 70 درهم. 70 درهم. درت كاع ثمن خاص، اما مثلا نبيعهم ب 18 باش نبيعهم بالجمله، شكرت الثمن ديال الجمله. هادو هنايا كيتلبسوا من تحت؟ هادو تريكوك؟ هادو كيلبسوا بحال هكا. كمام؟ ها؟ لا. كمام. هما بحال التريكوي. لكن هما غير هنايا، فهمتي؟ غير اليدين. اي، غير النص. دابا هما كيلبسوا تحت الكسوه، تحت الملحفه وفوق الكسوه. ودائما في نفس البلاصه، يعني في سكيكيما، كاين هاد الشارع هذا اللي فيه محلات متعددة في بيع الدراعه. الدراعه هو الزي الصحراوي التقليدي اللي كيلبسوه الرجال. كما كتشوفوا هنايا فيها بزاف ديال الاشكال، بزاف ديال الانواع، كاين اختلافات في الثوب، اختلافات في الرشمه ديالها، اختلافات في اللون ديال هذيك الطرزه ولا الرشمه، وحتى الثوب كيكونوا فيه زخرفات واشكال مختلفين، كل واحد والشكل ديالو وكل واحد والزواقه اللي كتكون فيه. Bien sûr الثوب ولا الدراعه تحكم عليها ال qualité ديالها، هي اللي كتحدد الثمن ديالها. كلما كان الثمن مرتفع كلما كانت جوده الثوب عاليه. فكاين الدراعه اللي كتفوت 1500 درهم. من هذا 300، هادو 500، وهاد هادي اللي قلتي qualité مزيانه 500. هادو qualité مزيانه 500، هادو deuxième qualité. 500. كتجيب السروال ديالها. هادي الثمن 1400 درهم. اها. كاين خليج الداخلة بحال هذا الشكل، كاين هذا ديال لاس بالما الداخلة بهذا الشكل. كلهم هادو مزيانين. كاين مزيانين، كاين هذا 90 درهم و 120. اها. هذا 90 درهم فيه شحال من نص كيلو؟ كيلو. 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 كيلو 90 درهم. 60 درهم. 90 درهم الكيلو. لا هذا 125 درهم الكيلو. يعني 2500. هذا 90 درهم. يعني هذا احسن منه. هذا احسن منه، هذا مليح. يعني هذا فوق منهم كامل. هذه دابا شحال هذه؟ هذه تطلع 25 درهم. 25 درهم. كاين امازون. هاتي هذا امازون 150 درهم الكيلو. هذا حتى هي هذه فايتاهم كاع. هذه 150 درهم الكيلو، يعني هي تطلع 30 درهم. يعني 200 غرام ديالها 30 درهم. 30 درهم. 200 غرام 200. واحد القضية كاع اللي فيه 41 0 هادو كود ديال مزيان. كامل هذا عادي هذا الشيء. هذه 45 درهم، وهذه هذه 25 درهم، هذه 60 درهم، هذه 60 درهم، هذه 45، هذه 30. هاكاك 30، وهذه 30، هذه 30. صافي. وهذا شحال؟ هذا 10 درهم. 10 درهم. هذا واش كيدار بحال هكا؟ تدير طرفه صغار، غير صغار بحال هاد الصغيرة، دير فيهم جوج طرفات ثلاثة في الكاس. في الكاس وتبقى تكب عليه اتاي. ديري الرغوه تراجع عليه، ما كيطيبش مع اتاي. تقدري طيبي الا بغيتي، ما بغيتيش كاع ديريها في الكاس. وبقى كيبقى يذوب. ديريها تيسخن ولا تيمشي هو تيولي بحال الرغوه، تديري مع الرغوه تطلع الكاس. صافي تيديروها في اتاي، ما كاين تيديروش حاجة اخرى. تيديروها من الصوف. صح مزيان. تسموم داكشي مزيان. هو خصك تشربي الماء. تلحف شي حبه في فمك خصك تبقى تشربي الماء. هذا الثمن ديالهم؟ هذا 35، هذا 25، هذا 80، هذا 50، هذا 80، هذا 10، 15، 15. هذا كيطلق فيه الريحة. شنو هو هذا هنايا؟ صلبان هذا. كيبخروا باش تطلق الريحة وصافي. كلشي بخار هذا. بحال الشوكولاط. بحال الشوكولاط. هادي النيله اللي قلتي بحال دراهم. هي هيك صافي. كاينه هي، كاينه حجره. بان لي هنا هادو حجر هذاك. هي كتكون الاصل ديالها بحال هكا. تيطحنوها. كتكون حجره. كاين هذه عادية ماشي d'origine. واش كتعرفها انت d'origine؟ معروفة. الزرقيه. باينة كاع. هذه d'origine. هي مطحونه هذه. ما كاين ديك العادية، كاين تيبغي غير الديكور، تيقول عطيني الدجاج. شي حاجة معروفين كاع عاوتاني هنا في الصحراء. ماشي باش معروف هنا، كاين البخور، كاين الحلوة داكشي ديال الناطور. اول حاجة اتاي. اتاي هذاك معروف. اتاي والعلف. كاين الصابون ديال النيله، كاين الله الاشكال. كاين هاد الكوماجات ديال النيله. هاد هذاك بحال تقولي رشوش ديال الريحة. شنو هي الرشوش؟ كيتخلط مع رشوش مع الليترو ديال الريحة هذاك. كاين هو، كاين السندل، السنبل كاين. السنبل. السنبل هذا. السنبل هو هذا. كيدير مع الحنة، كيدير باش كتطلق مزيان. باش ما ديري هذاك الدوليو داكشي. غير الحنة صافي. تدير الحنة، تدير مع الريحة ديال الريحة، بحال شي ريحه تكون ناقصه تصبي فيها كامل. هادي شحال؟ ديك 10 دراهم. بحال دابا مثلا كانت عندك شي ريحه ناقصه كتشد، هذا كتولي فيها تخليها واحد النهار ولا ثلاثة لين تلص مزيان. وهادو؟ هاك كاملين هما تيصوبون بهم، هاك تيصوبون بهم بحال هادو، كيشدو شي يترو دابا ويصوبوا بهم بحال هكا، يصوبوا بها الرشوش. تيخلطوهم دابا، تيخلطوا شي 6 الانواع ولا 7 ويصوبوا بحال هكا. هذا هو الرشوش دريك، هذا مصايب دابا. هذاك هو الريحة. هذا هو الرشوش دابا تيكون تيصوبوا فيه يترو تيصوبوا. عاطيه. ولا سميتها تيبقى شاده، ماشي vraiment في هذا المحل هذا كاين جميع الحوايج اللي تقدروا انكم تبغيو تشريوها من العيون. يعني عنده اتاي الاشكال والانواع والسميات ديالو المتعددة. vraiment كاين large choix، كاين ريحه الليترو اللي معروفين بها هما في الصحراء، كاين البخور، النيله، منتجات ديال النيله، يعني هذا اللبان، القرنفل، الكريمات اللي كيجيو من اسبانيا، الحلوة ناطا، الشكلاط معروف وما عندهم تيرما، الملحفات بالاشكال والانواع ديالهم. اللي بغى يجي عندك يجي نيشان ال pharmacie. العبادله en face مع ال pharmacie العبادله. قلت لي السباع يقول لك راه انت ما سولتي، انت جيتي direct. لا انا ما سولتش، غير تبعت الناس. انا عمري قلت لي ال pharmacie زيد خارج عندك. انت مشيتي. مشيت. Donc هنايا مازال في سكيكيما كما كتشوفوا كاينين محلات متعددة، ولكن كلهم عندهم نفس الحاجه، يعني اتاي الملحفه. هذا هو الطابع اللي غالب عليهم بزاف. هنا خديت الطاكسي باش نرجع للوطيل. الطاكسي الطريفة ديالو 6 دراهم، بحال الصباح بحال الليل، يعني طريفه موحدة. كتاخد طاكسي صغير كتقول ليه البلاصة اللي بغيتي يوصلك ليها، كيوصلك ليها exactement فين هي بالضبط، وكتخلصوا 6 دراهم. كما كتشوفوا هنايا الحياة الليلية في مدينة العيون، هما الصباح ما كيفيقوش بكري، والصباح كتكون الشمس والحرارة مفرطة جدا، donc ما كيكونش هكا الشارع فيه الرواج وعامر. الليل عاد كتبدا الحياة، الليل عاد بان ليا انا العيون فيها الحياة. وهنايا خديت ملحفه، وسيده هنايا في لوطيل اللي انا نازله فيه هي صحراويه، وراتني كيفاش كيلبسوها. donc انا حاولت انني نخلي لكم هذا المقطع هذا الفيديو. donc كما شفتوا معايا في الفيديو، حسبات قياس يدي وحزمات الحزمة الاولى ديال الملحفه، حزمات الحزمة الثانية حتى هي على قياس ديال يدي. بالنسبة للحزمات فانتم تقدروا تخيطوهم هكا، كتاكدوا ان الحزمة ما كتحلش ليكم، كتخشيو الطرف اللوراني، يعني هو اللي كيكون كيبرز vraiment، كيبرز في المشي. هي صراحة صعيبة في المشي ديالها، ما خاصك تكون مولف عليها. هذا شحال الثمن ديالو؟ هذا كيدير في السقاطة 85 درهم، هذا كيدير 75 درهم، هادو كيديروا 120 بحال المقرون، هادو كيديروا 95 درهم. ولكن تو هي القرقرات راه قريبه من البحر. لا هذاك 6000. وكان وكان سطر عاد الاسبوع الولد ذاك ديال شفتم واحد عاطي الواحد، شفتم عاطي الواحد 30 بيضة. شوف كلام انا شحال عطاوه 1000 درهم. هاد كاود لي الثمن، هاد الثمن هذه 130. 130. 150. 150. 130. 120. 120. لحد الساعة شفتوا معايا العيون بالليل، دابا ها هي العيون بالنهار. كما تشوفوا الحركة vraiment قليله، لان كيكون واحد الصهد رهيب جدا، وبعض المرات كيتحرك في الجو واحد العجاج برمله رقيقه، كيولي تشوف اللون ديال الجو بيج بكثرة ما كاين هذاك العجاج. ولكن كما كتشوفوا vraiment المدينة غاده في تطور مستمر، كيبان التطور ديالها، كيبان الشارع نقي، الخضوره، les espaces publics، كما كتشوفوا ديك عمارات الدجاج، la salle de sport، يعني كاين واحد التقدم ملموس. هنا بان لينا المجمع الطبي الحكمة، c'est un centre médical. Vraiment هاد الشارع هذا عجبني بزاف، فيه les jardins publics، فيه un espace de jeux pour les enfants، يعني شجر منظم مقادينو، نخل حتى هو مقادينو، الشارع vraiment نقي، تروطوار مصبوغ. صراحة عجباتني هاد المدينة وعجبني هاد الشارع هذا بزاف. كاين حتى un espace ديال الرياضة public. وهذه ساحة المشوار، الساحة اللي معروفة بزاف في العيون. هنا فين كيكونوا تجمعات surtout الليلية، حيت بالنهار كتكون الصهد. وهذا مطار العيون الحسن الاول. Donc سالت الرحلة ديالي، غنرجع لمدينتي. هنا كنوريكم غير المطار من الداخل كي داير. Donc هنا بعد ما درنا l'enregistrement غادي ندوزو la salle d'embarquement، mais قبل غادي نديرو un contrôle tout ce qui est bagages، papiers et tout. بالنسبة le vol de retour كان مع 57 دقيقة، وصلنا للمطار ديال الدار البيضاء مع 9:25 دقيقة. Le retour le vol كانت فيه ساعة و35 دقيقة، كان بالليل. و bien sûr فطرنا vu que رمضان، فطرنا في المطار. وهذا هو الفيديو ديال هذا النهار هذا. كنتمنى ان هذا الفيديو تنال الاعجاب ديالكم. غادي نقول لكم الى عجبتكم هاد la vidéo ما تنساونيش من les likes، les commentaires باش تشجعوني، وبارطاجيو هاد la vidéo مع الاصدقاء والصحاب ديالكم اللي تعرفوهم يبغيو يمشيو للعيون، ولا بغيتوهم يمشيو معاكم للعيون باش تحمسوهم ويشوفوا. شنو كاين ما يدار في العيون. وانا نخليكم مع هاد الصور هادو vraiment الرائعة، ونقول لكم تهلاو في راسكم.